ما شاء الله. هذا هدلة. مسير. الله يحيي الجميع. خيرك. هاتوها يا عيال هاتوها. ما شاء الله ما شاء الله. كذا كذا. الله يحيي رجال مسير. جيبوا فاطمة جيبوا. يلا حي ابو فايز يا اخي شو هالحلاوه. يلا هاتولي. يلا حي. الله يحييك ابو عبد العزيز ويغنيك طول بعمرك. هاتوا عيالي هاتوا. زين ابو ايمن. هاتوا يا عيالي. مرحبا. ونايم. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. جزاك الله بالخير. ايوه ديروا لي هذا ديروا لي الثاني. ايوه يلا حط هاتوا الباقيات وجاهز اصفر هذا.